ثاني l'invité تاعنا. بصح قبل ما نختموا، وين نروحوا دركا؟ جمال وين يسكن؟ برج منايل بوبرداس. وسكتش تاع رقم 2 باش تفوطيو عليه على رقم 66 010. وسكتش تاع واسمو اخطوني. خطوني خطوني خطوني، غرائب وعجائب كاين في الدنيا دي. كاين يقول لك 7، كاين يقول لك 14، كاين ناس غرائب وعجائب كي تشوفهم يحكمك الكولو. خطره عيط لي واحد في التليفون، الو شكون؟ الو سمير، ما عرفتنيش بلي سمير؟ وانا عندك الفوتو تاعك هنا ولا كيفاه؟ ها ها انا سمير مول كاسكيطه، او انت ما عرفتكش نعرف الكاسكيطه تاعك. الخلعة انخلعت فيهم. المريض يمرضوا كي يروحوا عند المريض، يا راك مريض على بالك، قريب تموت، ما بقالكش على بالك، البقية في مالك. الو هي سعيد وليد ابراهيم قريب يموت، غدوه راح الجنازة ياك. الله يرحمك. شاهد شاهد، انا لله وانا اليه راجعون. اسمع 200,000 يسلك عمر، 200,000 اعطيهم لي، نعطيهم لك. المريض يمرضوه وعندهم موهبة في التقرعيج. انا عالم الغيوب واسرار القلوب وكاين واش كاين في الجيوب. نصنع تلفزيون، تليفون، وصنع آلة واسمها القرعوجة. قالوا هذا ما يعمرش القرع، يعمر سيترنات. على بالك يا امبراطور قرعجوس، اكتشفت بلي هذو الفنانين اللي راهم يمثلوا راهم يشربوا الحبوب المهلوسه، وراهم عندهم طوموبيلات يمشوا ب télécommande. على بالي يا مستر كولومبو، جمال كان يبيع تقاشيرات ولا دوك نبعثوا له عبقروس. اعطوني نبيع صندوق من الخمرة. وكاين عباد ديما يبانوا، الصباح يبانوا، العشية يبانوا، تنوي تشوفوا، تخزر منها تشوفوا، غمض عينك تشوفوا. واش بيك اخو درت روحك ما شتناش وراك تحسب روحك ستالون ولا براد بيت؟ واش بيك واش بيك؟ لحقتو ولا كيفاه؟ ها؟ تضربني معليش، سبني معليش، تنجح لا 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 ما نبغي. والبوندية البوندية حنا ما نخافوش، نبلع الراش واللور ما نولوش، حنا في النهار ما نرحموش وفي الليل من الدار ما نخرجوش. راح يدير الحديد ولا شغل تصدرو تاع ليلي فوق كرعي تاع الفروج. راح في برا ياكل الحوت وفي الدار يجيب لهم القرنينه. عنده خو بغا يولي chanteur وعنده صوت تاع الديناصور. راح يغني هكذا، لبس هذيك القمجه تاع ماجد الرومي ويشطح كي نانسي عجرم. كان يغني هذيك تاع يا ليل يا ليل يا ليل، كي خلصت هذيك يا ليل طلع نار. وداير شغل سعديه جارته، سعديه خالتي علتيه، سمعتي فاطمة بنت سعديه خطبوها، جاي يخطبها حكيم مول bijouterie. على ذاك الزهر، وانا بنتي طاوس قاعدة في الدار كي الخزانة. لا لا ما قلت لك والو، قلت لك رابح وليدي خاطيه الدخان يشرب بركة الحبوب المهلوسه. ورابح وليدها قاعد في ال rond-point يعيطولو ربح ال poteau، شوط la tour Eiffel هكذا ديما. يا زوزو اكيد حوسيت تزورك جينا وانا حوليا، حوسي على عروس تلقاي الكربوس. واحد الزاوي شرا طوموبيل، منين راكو تجيبو دراهم هذو منين؟ ها؟ الا ضربك العين بالعين تستنى كاش سيمي يدخل فيك ويضحك على الناس. هذا كيفاش داير هذاك؟ تقول دخل فيه بابور طارق بن زياد، شعرو تقول ضربوه يعصار، وربح ال poteau داير كي منتصف الليل. حتى تنيرفيت ورحت للدار قاعد نتفرج هكذا غير ال publicité تاع الشامبو تاع المقارون تاع، راح نتفرج الماتش هكذا والحق الماتش، الحق الماتش، يلا راه تريسيتي كي ولا تريسيتي نحرق تلفزيون. ومن بعد زيد خرجت لبرا جا عندي بوعلام، جمال سكتش هذاك تاعك عيان وش بيك؟ انا نقول لك، انا نوري لك، انا شكسبير مع فولتير يخلعوا فيا، وش بيك؟ تحكيش على الطلاق وعلى الزواج، تحكي على البطاطا على الطوماطيش، وكي خلاص كتقولوا في خاطر بوعلام تشابا. ها اهدر معاه انت درك، اهدر معاه الكرسي. ها ما يبغاش يفهم راسو بيطون الكرسي، راك تسمع راني نسمعك جمالي، ما بغاش يخطوني. اخطو يا ودي، حسبت لكم هذا التمثيل سهل ولا واش؟ جا راه يسهر في الليل وراه يكتب، اخطوه اخطوه. ها حسبت له خشبه سهلة. يلا روحوا جمال، يلا اخطوني، قلت لكم اخطوني، يلا يلا روحوا جمال، يلا يلا. صحيح يا جمال. ما بغاوش يضحكوا اليوم، فهمت على ضحكتوا ضحكهم ولا لا؟ لا ايه يعطيك الصحة. كيفاش نقول لك، عندك des hauts et des bas في les sketchs تاعك. y a par moments عندك des sketchs vraiment formidables، par moments ماشي نهضر على ال contenu، ما نهضرش على l'interprétation، parce que اللي يسلك par exemple aujourd'hui اللي يسلكك c'est l'interprétation. C'est-à-dire tu es agréable d'abord sur scène, ensuite عندك une intonation elle est qui tire vers l'humour, vers l'humoristique, mais en même temps le contenu, c'est-à-dire خواطر هكذايا des petits moments de chaque truc. ما عرفتش وين، c'est-à-dire المقصود تاعك في le sketch. Tu décris des situations et tu passes d'une situation à une autre sans que je il y a un déséquilibre في le contenu du sketch, hein. Mais par contre, je parle passage و passage تلصق hein؟ كي تروح بين فكرة وفكره. اي mais c'est-à-dire un sketch عنده فكرة رئيسية ومن بعد فيه des petits points، mais نروحوا في c'est-à-dire هذه قضية خطوني، ما خرجتهاليش في les c'est-à-dire c'est vrai que c'est des personnages que tu dis ou tu décris, des situations que tu décris, vraiment c'est des situations اللي باش تبعدك، mais en même temps فيهم plein de déséquilibres. Tu vois, mais c'est pas un sketch avec une idée forte. Voilà. Mais قلت لك voilà, tu sauves ça par le jeu, par l'interprétation. 7 sur 10. Normal normal Normal. Normal. اخي معليش. لكن 7 sur 10 وقالوا اوه، انا واش راح نقول؟ لا معليش، شوف يا ولدي. C'est vrai que انا فرحت مع الاول كي شفت هذاك le sujet اللي تاع خطوني، قلت انا بلي c'est une idée qui va اللي حتبدا ب le problème تاع خطوني، laissez-moi tranquille, hein, jusqu'à la fin. Donc c'est vrai, le sketch تاعك toi tu l'as meublé، راك عمرتو زينتو بافكار اخرى، بحكايات اخرين وكلش. C'est bien, c'est bien dans la mesure وين تبعناك déjà, c'est bien. Je te félicite pour le courage تاعك d'avoir affronté هذا le sujet, c'est bien. كما قال لك الاستاذ، l'interprétation تاعك elle est bien aussi, donc tu peux faire beaucoup de choses. انا la seule chose qui m'a gêné dans tout le sketch تاعك, c'est bien l'intonation. Il y a des moments où j'ai pas compris ce que tu disais. ما فهمتش. Je crois que tu as un accent kabyle, je pense, c'est ça. Et parfois l'accent kabyle, il est superbe, on le sent, mais tu l'utilises pas. Moi, je pense que si tu l'utilises avec l'accent تاعك هذا kabyle, les terminaisons هذوك kabyle, c'est superbe. Moi, je trouve que tu arriveras à faire beaucoup de choses avec cette terminaison. Et essaye d'articuler beaucoup mieux pour faire comprendre ce que tu dis, pour faire passer ton message. Moi aussi, je te donne un 7. يعطيك الصحة. و la note؟ قلت لك moi aussi, je te donne un 7 sur 10. اه d'accord، pardon، سمعناش، معليش يا جمال. ايه، واش حبيت تقول يا جمال؟ ايه. نبي. ايه، شكرا. كان معنا ال candidat le dernier، كما قلت لكم باللي محمد.